أو يسوون نشاز في الأداء النغمي أو الصوتي. طيب إيش الحل؟ الحل أنهم يستمعون لكبار القراء المتقنين أدائيا، يستمعون لكبار القراء المتقنين أدائيا، مثلا كيف وقف على هذا الحرف وكيف مد هذا المد، يستمع لهم لكي يتعلم منهم الأداء الصوتي أو النغمي. والقسم الثالث أصوات ليست بجميلة لكن عندهم أذن سماعية والأذن عندهم سليمة، ويقدرون يميزون الخطأ عن الصواب والنشاز من عدم النشاز. فهذا القسم أو الصنف لمن يستمعون لقارئ، وهذا القارئ قد يخطئ خطأ نغميا أو أدائيا مباشرة، يعرفون أن هذا القارئ قد أخطأ، لأن أذن كما ذكرنا يعني سابقا، لأن أذن عندهم سليمة، يقدرون يميزون أن هذا أخطأ ولا ما أخطأ. لكن هؤلاء يستحيل أن يحسنوا أصواتهم، لأن الهبة الإلهية ما موجودة فيهم اللي هي جمال الصوت. أما بخصوص تقليد القارئ لغيره من القراء ففيه تفصيل. إذا كان القارئ قارئا مبتدئا فلا بد أن يمر بهذه المرحلة اللي هي مرحلة التقليد. فأنا لا أعرف قارئا من القراء حتى من الكبار يعني ما مر بالمرحلة هذه. لا بد أنك تمر بمرحلة التقليد، وحتى إذا مثلا استمرت مثلا سنة أو سنتين أو 3 سنوات أو يمكن أكثر، فالقارئ المبتدئ يستحسن أن يستمع لكبار القراء ويتعلم منهم طريقة القراءة والأداء. وهذا التقليد يعني ما مذموم، لأن في البداية يعني لازم تقلد أحدا أو تقلد قارئا كبيرا لكي تتعلم طريقة القراءة، لكي تتعلم حتى أحكام التجويد يعني. أما ما بعد التقليد، مثلا أنك استمريت في التقليد مثلا خلينا نقول 3 سنوات، بعد هذا لابد أن يكون أو أن تكون لك طريقة مستقلة لكي تكون قارئا متميزا. يجب أن تكون لك طريقة مستقلة ما تقلد غيرك من القراء. والطريقة ما أقول وحيدة، يعني من الأسباب اللي تجعلك أو تكون سبب في أنك تختار الطريقة المستقلة لك هي أن يعني تستمع لعدة قراء، تستمع لعدة قراء وتختار من كل قارئ طريقة. هذا مثلا أستمع للشيخ عبد الباسط يقرأ مقام مثلا خلينا نقول الحجاز، أستمع له، وأستمع للشيخ محمد صديق المنشاوي مقام ثاني غير اللي كنت أستمع له للشيخ عبد الباسط، واستمع مثلا للشيخ مصطفى إسماعيل مقام ثالث يعني، وهكذا. وأجي أجمع الاستماع هذا ويطلع لك أو تطلع لك طريقة نقدر نقول مستقلة، وهكذا. فالتقليد ما مذموم دائما، أما في البداية فلازم تمر بالمرحلة هذه. لكن ما بعد التقليد يجب أن تسعى لكي تكون لك طريقة مستقلة، ولكي تكون قارئا ماهرا ومتميزا بعد توفيق الله. من أهم الأشياء اللي يحتاجها القارئ ليكون قارئا ماهرا ومتمكنا ومتميزا أن تسأل الله الإخلاص، وأن تنوي بقراءتك هذه وجه الله ورضا الله،
وأن تسأله أن يبعد عنك وساوس الشيطان وأن يحفظك، بل يجب على القارئ وعلى الإنسان أن يخلص لله ويرجو رحمته وثوابه. وإذا كنت مخلصا كنت موفقا، وصارت قراءتك قراءة موفقة ومقبولة عند الله سبحانه وتعالى. ثانيا، أن تكون حافظا لكتاب الله، وأن تحدد وقتا للحفظ والمراجعة. ثالثا، أيضا من العوامل المهمة اللي يحتاجها القارئ أن تقرأ على شيخ، يعني بعد ما أنك أكملت الحفظ وأكملت أحكام التلاوة والتجويد، فلا بد أن تقرأ على شيخ الختمة الكاملة وتأخذ منه السند. أيضا من العوامل أن يكون لك صوت جميل، بل هو من أهم العوامل اللي يحتاجها القارئ، أن يكون لك صوت جميل ويكون لك أداء جميل ومقبول. وهناك عوامل أخرى مهمة صراحة، بأن يكون لك الثقة بالنفس، يعني أنك تثق بنفسك بعد التوكل على الله سبحانه وتعالى، ومثلا وغيرها من العوامل، طول النفس. وهناك عوامل أخرى أيضا مهمة، أن تكون لك طريقة مستقلة في القراءة، يعني أنك ما تقلد غيرك من القراء. لكن أساس كل هذه الأمور هو أن تسأل الله الإخلاص وتسأله التوفيق، بأن يوفقك في قراءتك وفي كل أمورك. أسأل الله أن يتقبل منا يا رب. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة، والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم، واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.